تخيل تقدر تاكل من العيش ده بدل الرغيف 2 و3 في الوجبة الواحدة. ما هو لما يبقى سعرات الرغيف الواحد أقل من 40 سعر حراري ده يخليكي تقدري تاكلي بدل الرغيف 2 و3 في الوجبة الواحدة. مش بس كده، دي كمان وصفة اقتصادية بمكون واحد وبس، من غير بيض ولا خمائر ولا منتجات ألبان، طري طراوة مش طبيعية. أنا بالنسبة لي ده أحلى من الفطير، وكمان طعمه لذيذ جدا. لو نقطة ضعفك في الدايت هي العيش، مش بتقدري تستغني عنه في الوجبات، لا وكمان بتبقي عايزة تاكلي أكتر من رغيف، أنصحك تجربي العيش ده في وجبة الفطار، وبجد ارجعي قولي لي جوعتي بعد كام ساعة. أنا واثقة إن أنت هتفضلي شبعانة طول اليوم وهيقفل معاكي القفلة التمام. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم. والمكون اللي أنا محتاجاه معايا في الوصفة هو كوباية من الدقيق، وأنا هعمل ميكس ما بين دقيق قمح كامل ودقيق شوفان. عايزه الوصفه تكون بحاجه واحده بس فيهم هينفع، مفيش مشكله. انا دايما بحب اجمع دقيق شوفان وشعير وقمح كامل، علشان كل واحد فيهم بيبقى فيه نسبه من الالياف مختلفه عن التاني، فلما بجمعهم مع بعض بحس ان العيش ده بيبقى قنبله شبع بجد. لكن طبعا يرجع لكم، عايزه الوصفه بنوع واحد بس فيهم ينفع. معايا الكوب المعياري الكبير، هبدا انزل فيه كده بدقيق شوفان، يعني نقول نص الكوبايه دقيق شوفان والباقي هيكون دقيق قمح كامل. عايزه تضيفي كمان على فكره ليهم دقيق شعير ينفع جدا. هكمل دقيق قمح كامل. طبعا النوع اللي انا بستخدمه يعني غني عن التعريف، هو سنبله الفرات. تمام. كوبايه ميكس ما بين دقيق شوفان ودقيق قمح كامل. هضيف رشه ملح، والعجن هيكون بالميه. معايا نفس الكوب المعياري الكبير، نزلت فيه ميه عاديه من الحنفيه، وهنزل تدريجي كده مع التقليب لغايه لما تشكل عجينه شبه عجينه الكريب، عجينه خفيفه. انا بحاول اعمل معاكم وصفات العيش دي بجد من لا شيء، اللي هو مفيش مقادير اصلا، وهنعمل برضو وصفه عيش تحفه ومشبعه جدا. انا ممكن اعمل لكم سلسله اللا مقادير، وتبقى انتوا فاهمين بقى يعني ايه لا مقادير دي. يعني وصفه فعلا ما فيهاش مقادير، ما فيهاش كلاكيع، وبتطلع معانا نتيجه تحفه. لسه العجينه تقيله. انا هحط كل كوبايه الميه اهو. هضيف شويه حبه البركه. طبعا العجينه على فكره ما زالت تقيله، محتاجه تخف شويه عن كده. هزودها كده شويه ميه. طبعا انا سبق وعملت معاكم الوصفه دي قبل كده بدقيق شعير وبدقيق قمح كامل وبدقيق شوفان، فالنهارده حبيت اجمع ما بين نوعين من الدقيق. متاكده يعني ان هي هتبقى تحفه، واهم حاجه ان العيش يطلع مشبع جدا. هو ده الغرض والهدف من الفيديوهات بتاعتي عموما. انا شايفه كده القوام ده ممتاز، عايزه اوريه لكم بس بمعلقه عشان تشوفوا بطريقه اوضح. اهو شايفين؟ اقرب الى عجينه الكريب، مش تقيله خالص. حاطه الطاسه بتاعتي بقى على النار، وهبدا ادهنها كده مسحه من الزيت او الزبده، اي ماده دهنيه عموما. معايا العجينه اهي، هبدا ان انا اقلبها بالشكل ده قبل ما انزل بكميه في الطاسه. ولما تيجي تنزلي بكميه في الطاسه تنزلي بكميه مناسبه، ما تكتريش الكميه. شوفوا حاجه بسيطه كده توزعيها بالظبط زي الكريب كده. انا ظبطته، والحتت اللي ما كانتش متساويه ظبطتها. درجه الحراره في العيش ده بتكون يعني من هاديه لمتوسطه، تكونش شمعه يعني هاديه جدا ولا عاليه برضه، عشان تديله مساحته ان هو يستوي. وفي ثواني زي ما انتم شايفين ابتدى يدخل ازاي في التسويه. ما تجيش جنب العيش تماما غير لما هو يفك لوحده من جوانب الطاسه، فتبتدي تقلبيه على الوش التاني. لو حاولتي انت بالعافيه يعني ان انت تقلبيه، صدقيني هيتكسر ويتقطع منك حتى لو كانت طاسه غير لاصقه. لو تلاحظوا بصوا ابتدى ازاي فعلا يفك من جوانب الطاسه، فانا كده اقلبه بكل سهوله على الوش التاني. كالعاده وصفه عيش من اسهل انواع العيش اللي ممكن تجربيها بنفسك، وان شاء الله تنجح معاكي من اول تجربه. اهم حاجه تظبطي قوام العجينه، تستخدمي طاسه غير لاصقه، تنزلي بكميه من العجين في الطاسه مناسبه، ما تحطيش كميه كبيره. اللي بيحط كميه كبيره وترجع يلاقي العيش ما استواش طلع عجين معاه، ده بسبب ان انت كترتي كميه العجين في الطاسه. انت بتحطي كميه بسيطه جدا، فبجد بيشم النار بيستوي. مفيش حاجه اسمها ساعتها ما استواش وطلع معاه عجين. طبعا في التسويه هتلاحظي انه بيعمل فقاقيع كده من الهواء وبيفتح معاكي. تعالوا نعمل مع بعض رغيف كمان. طبعا الطاسه سخنه من تسويه الرغيف الاولاني، هدهنها برده مسحه زيت.
واخد العجينه بتاعتي اقلبها بالشكل ده قبل ما انزل بكميه في الطاسه. لو حسيتيها تقلت معاكي عبال ما سويتي اول رغيف بتخففيها بمعلقه كده من الميه، وننزل بكميه مناسبه في الطاسه مش كميه كبيره، وتوزعيها بسرعه جدا زي الكريب. تمام كده، انا وزعت كويس جدا العجينه، الحتت اللي فيها فراغات مليتها زي ما انتم شايفين، ومش هاجي جنبه خالص غير لما هو يفك من جوانب الطاسه. ملاحظين؟ بصوا ما قلبتوش بالعافيه، هو لوحده فك من جوانب الطاسه فقلب. ده معايا بيكون شكل العيش النهائي. طلع معايا ما شاء الله 9 ترغفه، لان انا مستخدمه طاسه صغيره حوالي 20 سنتي، فطلعت معايا عدد كبير. شايفين جمال وطراوه العيش؟ والله ده فطير يا جماعه مش عيش، خطير خطير. تقدري تحشيه بالحشوه اللي تحبيها. بالنسبه للسعرات الحراريه في الرغيف الواحد فيه 38 سعر حراري، سعرات قليله جدا. تقدري تاكلي رغيفين او حتى 3 ترغفه في الوجبه الواحده جنب بروتين كويس وخضار، وبجد بيشبع قوي قوي، لان دقيق الشوفان ودقيق القمح الكامل الاتنين مليانين بالالياف اللي بتديكي احساس بالشبع لفترات طويله. وخلوني دلوقتي افكركم بمجموعه وصفات العيش اللي عملتها معاكم في القناه بالميه وبس. اول وصفه وهي كانت بدقيق الحمص من غير بيض، من غير منتجات البان، هو برضو شويه دقيق حمص وشويه ميه وبيطلعوا لك احلى عيش سهل وسريع، والرغيف سعراته قليله جدا وبيشبع لفترات طويله. تاني وصفه وهي بدقيق الشوفان، نفس الفكره برضو، سهل وسريع وممكن تجهزيه كده قبل الفطار في دقايق. اللي بعد كده خبز الشعير، نفس الفكرة، شوية دقيق شعير مع مية مع رشة ملح. بس في دقيق الشعير لازم تستخدموا دقيق شعير ناعم، بنصحكم بتاع دوبيلا، شركة دوبيلا او سنبلة الفرات، لكن بعد ما جربت الاتنين الحقيقة سنبلة الفرات الافضل، ناعم جدا خطير بجد، لازم تبقى الردة بتاعته ناعمة علشان نجاح الوصفة. والوصفة الاخيرة معايا وهي بالقمح الكامل، نفس الفكره برضو، وبرضو انا عمري ما جربت ان انا اطحن حبه الغله يعني في البيت واطلع انا منها دقيق قمح كامل، انا بشتريه جاهز، فبرضو ما بنصحش ان انت تعمليه بدقيق يكون فيه رده قويه علشان نجاح الوصفه. كل الوصفات بتاعه العيش دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي بس في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم، مثلا عيش دقيق الحمص هبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع ألف سلامة.